كل لما أقولك تنسى القصة بتاخدها فرصة ترجع للماضي. ضيعنا الكوكب بالمجرة ما عاد القارة ووقف عالفاضي. رأيت الدهر مختلفا يدور فلا حزنا يدوم ولا سرور، وقد بنت الملوك به قصورا فما تبقى الملوك ولا القصور. إن الليالي للأنام مناهل تطوي تنشر دونها الأعمار، فقصارهن مع الهموم طويلة وطوالهن مع السرور قصار. الإمام علي بن أبي طالب متحدثا عن الوحدة والاكتئاب. النهاردة هنتكلم عن واحد من أقرب الأدوار والأفلام لقلبي. اسمحوا لي أقدم لكم دور حسن صلاح الدين زيدان من فيلم آسف على الإزعاج. خليني دلوقتي أحكي لك قصة حسن صلاح الدين زيدان، مهندس الطيران اللي بيشتغل في شركة صيانة محركات الطيارات. الحقيقة إن هوايته وشغفه في شغله وبيتمكن فيه جدا، بيحب شغله وبيعمله بمهارة عالية. بيبقى عنده بس مشكلة صغيرة، إنه ما بيحبش ياخد أجازات وما بيستريحش، وده بيتسبب في توتر ومشاكل بينه وبين أمه دايما بتنتقد تصرفاته. رغم إن حسن ذكي جدا بس لسه ما كملش حلمه، ما قدرش يوصل لمشروع جديد نفسه يحققه، هو تطوير طاقة المحركات. بيبحث عن تمويل للمشروع ده، وفي الوقت نفسه حسن بيحلم يكون عنده حبيبة مثالية، وكمان حلمه إنه يكون عنده موتوسيكل، وطبعا يكون له اتصال اجتماعي مع الناس عشان ما يحسش إنه وحيد ويتخلص من اضطهادهم ليه. كان حسن عايش في حالة من الوحدة والضغط، فبدأ يكتب رسائل لرئيس الجمهورية ويشرح له مشروعه، وبالمرة يشتكي من الاضطهاد اللي بيتعرض له. وصلت ل 1200 رسالة، ولأن حظه وحش والناس فعلا بتضطهده، في ناس كانت بتتصل بيه وتسخر منه ومن تصرفاته، والغريب إنهم بيعرفوا عنه كل حاجة زي كأنهم كده عايشين معاه. فجأة واحد من رئاسة الجمهورية اتصل بيه وحدد ميعاد لمقابلة الرئيس. فرح حسن جدا وقرر يجيب تورته ويروح للقاء، بس للأسف كانت دي مقلب من الشخص اللي بيتصل بيه دايما وبيسخر منه. بعد كده حسن شاف واحدة جميلة جدا في الكافيه وقرر يروح يرسم لها بورتريه، وبقت واحدة من ضمن رغباته إنه يتعرف عليها. استعان بنصائح والده الطيار صلاح الدين، وبالمكر والتحايل نجح حسن يتواصل مع البنت وعرف إن اسمها فريدة. ساعدته فريدة على تحقيق حاجات كتير كانت تعتبر أحلام، زي تغيير طريقة لبسه القديمة، دخول قصر البارون إمتان اللي بيعدي قدامه كل يوم وهو رايح الشغل، إنه يبقى عنده موتوسيكل. حسن تقريبا عاش عمره كله بيدور على حاجات مفقودة منه، وأغرب حاجة حسن كان بيدور عليها هي ضحكته اللي كان نسيها أصلا أو ما كانش يعرف، وعرف إنها بتكون في وجود الناس. ممكن يقعد على القهوة مع ناس جداد مثلا، وخصوصا مع نسيم أكتر واحد حب القعدة معاه. ولأن حسن رفض ياخد أجازة، قرروا يوقفوه عن الشغل عشان ما يحصلش حوادث بسبب عدم اتباعه لقواعد السلامة العامة. والده طلب منه يقول لأمه إن تم إقالته، بس حسن رفض. لما قال لها المدير عن الإقالة كانت زعلانة جدا وطلبت منه يروح يشوف طبيب نفسي، بس برضه حسن بيرفض. أصل فيها إيه يعني؟ كلمة في الموضوع إن أنا متوتر شوية ومضغوط، الموضوع ما يستاهلش خالص طبيب نفساني. فأمك بتعمل فيك مقلب وتجيبهولك على أساس إن واحد جاي يأجر الشقة، وفجأة واجهته أمه بالحقيقة إن والده مات من زمان، وكل اللي بيحصل ده في خياله بس. يعني إيه؟ يعني كل الشخصيات دي أنا اللي خلقتها وعايش معاها وهي مجرد شخصيات خيالية؟ أكيد لأ. يعني حسن اتعايش مع الصدمة وحاول يتأقلم مع الواقع، وفهم إن عليه يتعالج ويتخلص من الأوهام دي. وبالفعل راجع حسن الطبيب النفسي ويتم شفائه من مرض الهلاوس اللي كان فيه، وبيخرج من المستشفى ويكتشف إن البنت اسمها مريم وبيتجوزها وبيكمل. ومن هنا بتحصل الصدمة التانية لحسن، وبيكتشف تقريبا إن كل الناس عيانين، كل واحد عيان بشكل مختلف غير التاني. كل الناس عايشة بتدور على حاجة ناقصاها في حياتها. بس عارف أغرب حاجة الناس كلها بتدور عليها هي ضحكتهم. دي مشاكل حسن من وجهة نظر. كل ده احنا لسه ما طلعناش من رؤية الشخصية للحياة، وده المهم عندي الأول.
إنك تبقى فاهم خط سير الأحداث بترتيبه في عيون حسن عامل إزاي كويس، وتاخد انطباعك عليه بشكل طبيعي بدون مبالغة. حسن فوق كل ده هو نرجسي جدا، دايما حاسس إن كل الناس بتدبر له مؤامرة، ودي أكتر الأسباب اللي مخليه أغلب الوقت مكشر. طب وبالنسبة للمرض الأساسي اللي هو الهلاوس، إزاي هنقدر نوصل ده للجمهور؟ ده يا سيدي الممثل هيستعين بحاجة اسمها لازمات جسدية تقدر تطلعها تثبت للمشاهد كل فترة والتانية إن الشخص اللي أنت شايفه على الشاشة ده غير متزن بالمرة. فواحدة من أذكى الحركات الجسدية اللي أثبتت ده هو التأكد من حاسة السمع اللي بيعملها أحمد حلمي كل فترة والتانية، إنه يقرب إيده من ودانه. مرض الاسكيزوفرينيا بيشتت خلايا الدماغ بشكل كبير، فمبيقدرش يحدد مصدر الصوت إذا كان من الدماغ أم هو فعلا من حاجة حواليك. نيجي بقى لجزئية مهمة برضو في شخصية حسن. يا ترى حسن أبعاد وشه هتبقى عاملة إزاي؟ بيقول الناقد محمود عبد الشكور: اسألني عن أصعب شعور يمكن أن يجسده مشخصاتي في دور، وسيكون ردي دائما هو اللا شعور. قاطع حبال الوصل من القلب وعضلات الوجه تماما. وعشان كده انت لو هتعمل دور حسن انت مش مطالب بتاتا بأي تعبيرات واضحة وصريحة، بل بالعكس، استخدامك للغة جسد سليمة وطبيعية يؤكد انك سليم نفسيا. لازم احس دايما في تصرفاتك انك غير متزن نفسيا، مش بشكل اوفر ولكن برضو بشكل يكون واضح. في لحظات معينة لازم تظهر بعض اللازمات اللي تدل على ده. بنسبة كبيرة كمان انت ما عندكش اي كونتاكت، وده لكذا سبب، اهمهم طبعا هو مرضك، وتانيهم هي مهاراتك الاجتماعية الضعيفة اصلا بسبب تربيتك وبيئتك المحيطة بيك وطبيعة تربية امك ليك وابوك. طب وبس كده؟ طبعا لا، ما تنساش انك مهندس، وعلى رأي حسن: انا مش بني ادم، انا مهندس. لازم تطلع بشكل كبير العوامل المشتركة في صفات المهندسين، ومن باب المعايشة يكون عندك معلومات عن هندسة الطيران والطيران بشكل عام. طب بعيدا عن ان ده هيبقى مفيد بالنسبة ليك في موضوع المعايشة، لازم تبقى فاهم كويس قوي وتبقى واعي بتأثير ده على نفسيتك وشعورك الدائم بانك انسان حبيس. عشان كده حسن عشق الطيران. انت انسان حبيس المجتمع والبيت والبلد كلها. البلد كلها؟ لان واحدة من اهم جملك في الفيلم هو سؤال مهم جدا بتوجهه للشارع: الرئيس موجود؟ طص وشك بشوية مية، طص وشك واصحى لي شوية، طص وشك بشوية مية، طص وشك واصحى لي شوية، حتلاقي العمر يا دوب فات عنا حوي ويا الرياضيات، حتلاقي. كل دي حاجات هتأثر على بعضها، لأن ببساطة الفيلم مش بيتكلم عن حسن وبس، والدليل في النهاية. اختيار مرض الاسكيزوفرينيا اختيار موفق جدا لتأكيده على تعميم حالة حسن وعيلته والناس كلها. الناس كلها مش عارفين يضحكوا ولا يعيشوا. أما الصوت اللي بيتصل بيه وبيضطهده هو حسن نفسه. حسن نفسه اللي بيضغط نفسه ويحسس نفسه بالعجز. لك أن تتخيل المأساة أصعب من إن الناس يفكروا فيك أصلا. أنت مش مخترع مغمور بيحاول ياخد فرصته والناس كلها بتضطهده وبتحاول تسرقه. أنت أصلا محدش سمعك ومحدش مهتم يسمعك، فكان الأحسن ليك في النهاية إنك تمشي من سكات وتتأسف على الإزعاج. ليه الناس بطلت تضحك يا ريس؟ انا لما خفيت شفت حقيقة ما كنتش عايز اشوفها. يا ريتني فضلت عيان. انا مش عارف انا كنت عيان وخفيت ولا كنت خافف وعييت. انا اسف على الازعاج يا ريس، انا هبيع. من خلال حسن نصطدم كلنا بالواقع. الصدمة اللي خدها حسن في نهاية الفيلم في الحقيقة هي لينا كلنا، لأن حبيبتك مش بتقرا نيتشه زيك ومش عندها كل الصفات اللي مش فيك عشان تحركك، ووالدك مش على طول موجود، وانت مش الأذكى ولا الأمهر ولا الأحلى ولا الأحسن. ببساطة شديدة كلنا بطلنا نضحك. كلنا عندنا سكيزوفرينيا، ولكن مش السكيزوفرينيا الحقيقية العلمية. كلنا عندنا السكيزوفرينيا بتاعت حسن. أعطيني علامة قول إنه الحنين بيزول، أعطيني علامة قول إنه الحنين بيزول، وإنه الحنين ما يطول، أعطيني علامة قول إنه الحنين بيزول. ناس كتير كانت بتقول إن الفيلم شبه شوية فيلم بيوتيفول مايند،
ولكن الحقيقة أنا بشوفه أقرب لفيلم شاتر ايلاند. الموضوع ملوش علاقة بالسرقة خالص، وأظن احنا متخطين النقطة دي، ولكن زي ما قلت لك خالد مرعي واصد قوي يوضح ان المشكله مش في حسن وبس. شاتر ايلاند واسف على الازعاج الاتنين مرتبطين بالنهايه الدائريه، النهايه اللي ما بتخلصش ابدا. طيب تعالى دلوقتي امدك ببعض المعلومات المفيده بالنسبه لمرض الاسكيزوفرينيا. حسن عنده سكيزوفرينيا. طب ايه هو اصلا مرض الاسكيزوفرينيا؟ الاسكيزوفرينيا بتبقى حالة نفسية صعبة وبتأثر على طريقة تصرف الشخص وطريقة تفكيره. مريض الاسكيزوفرينيا بيعاني من مشاكل في التواصل وفهم الواقع، يمكن يكون عنده هلاوس، يعني يشوف أو يسمع حاجات مش موجودة فعلا، زي سماع أصوات أو رؤية أشخاص. كمان يمكن يكون عنده توهان، يعني بيعيش في عالمه الخاص وبيفهم الواقع بطرق غير عادية، زي إنه ممكن يحس إن العالم كله بيعمل عليه مؤامرة كده، واخد بالك؟ الأسباب المحتملة للإسكيزوفرينيا مش معروفة بالظبط، لكن في ناس بتقول إنها ممكن تكون بسبب تراكم عوامل جينية وبيئية مع بعض. فهمت اللي كنت بكلمك عنه؟ تراكم عوامل جينية وبيئية. بيتم تشخيص الإسكيزوفرينيا عن طريق مراجعة الأعراض وتقييم تاريخ المريض الصحي. بس لحظة، إزاي يبقى في عوامل جينية ومفيش في الفيلم أي دليل إن حد من عيلته مهيأ إنه يكون عنده المرض ده؟ هل ده ممكن؟ يعني ممكن، بص هو ممكن، ولكن في ظروف صعبة قوي. بمعنى كده ان كلنا عندنا المرض ده. وفعلا فيلم اسف على الازعاج من نوعية الافلام اللي كل واحد فيه ركز على دوره بس، واظن عشان كده الفيلم طلع ناجح. كل عنصر من عناصر الفيلم معمولة بشكل رائع وشبه متكامل. وطبعا الشيء الخطاف والملفت دائما هو احمد حلمي. حقيقي كل مرة كنت بعمل ريواتش للفيلم واركز مع مشيته وطريقة كلامه، لازماته اللي دايما بيعملها من غير ما ياخد باله، كل مرة بيتم الاثبات ليا ان الممثل ده عمل فترة معايشة جبارة. ده زائد انه ذاكر كويس قوي للدور ده وحضر له بنسبة كبيرة، ده غير طبعا الاخراج. ومش محتاج اكد على معلومة ان خالد مرعي مخرج ودنه حلوة، وعشان تفهم معنى كلمة مخرج ودنه حلوة دي تقدر تروح تشوف حلقة فيلم بلبل حيران. طبعا كل دخلات المزيكا سليمة بنسبة 100%، وهو ده اللي ضاف لينا تأثر أكتر. في النهاية يبقى آسف على الإزعاج هو فيلم أسف لينا كلنا لازم نتأسف، لازم تتأسف إن في 1200 جواب مش هيوصلوا وما وصلوش. هو بس كده. وقبل ما أقفل حابب أشكركم على 4000 سبسكرايب، دي بالنسبة لي حاجة كبيرة قوي. شكرا لدعمكم، شكرا إنكم دايما بتشوفوا كل الفيديوهات. أشوفكم في فيديوهات تانية أقوى وأحسن في الأوقات الجاية. يا رب دايما مبسوطين، يا رب دايما بخير. شكرا لك. اسف على الازعاج، ثاني فيش حاجه هنا حكمه، لا بتترك وبتتساق نازل